بترمي حماتها في حمام السباحه وبتطلع سلك كهرباء وبتروح تحطه في الميه وتخلص عليه عشان قاعده معاهم ومش عايزه تمشي، وحماتها بتكون هتموت من الخوف وبتطلع بسرعه قبل ما تحط السلك وبتفضل تضحك عليها عشان السلك ما كانش في الكهرباء، وبتطلع بتقول لها حرام عليكي انت بتعملي فيا كده ليه؟ فبتجيب هدوم خدامه وبتديها لها وبتقول لها انا مش هفضل اخدم عليكي، لو عايزه تقعدي معانا يبقى هتشتغلي خدامه هنا، وبتعمل كده عشان جوزها مسافر. وبعد شويه وهي بتصبر للمواعين بتيجي من وراها وبتحط ريش على رجليها، واول ما بترفع رجليها بتحط مسامير تحتها عشان تعورها ورجليها بتلمس بس المسامير، ولما بتبص وراها بتلاقي ان دي مرات ابنها وبتقول لها انا عملت اللي انت قلت عليه بتعملي فيها كده ليه؟ وبتقول لها عشان اطفشك وتمشي، وبترميها على الارض وبتفضل تعيط وبتقول انت فين يا ابني؟ شوف اللي بيحصل في امك. وبعد ما بتعمل لها الاكل بتروح تقول لها ان الاكل جاهز، بس لما بتدخل عليها بتلاقي انها مش حامل وحاطه بطن صناعي، وبتكلم حبيبها بتقول له الخطه قربت تنجح وهسرق كل فلوس ونهرب انا وانت، وبتطلع التليفون وبتصورها عشان توريه لابنها، وبعد ما بتخلص بتخبي التليفون والبنت بتشوفها وبتزعق معاها وبتقول لها انت هنا من امتى؟ وبتقول لها انا شفتك وانت حاطه بطن صناعي ومش حامل، وبتقول لها انا اقول كمان لابني انك عايزه تسرقيه، فبيتدخل حماتها في الاوضه بتقفل عليها الباب عشان ابنها جاي هياكل وهيسافر تاني، وبتفضل تزعق وبتقول لها افتحي، وبيجي فعلا جوزها وبيسالها ام راحت فين، وبتضحك عليه وبتقول له راحت تتفسح مع صحابها، وبيستغرب عشان امه ما بتحبش الخروجات، وامه بتكون ذكيه وبتحط حديده في الكالون وبتقدر انها تفتح الباب وبتخرج لابنها، وابنها بتصدم لما يشوف امه لابسه لبس الخدامه وبلاقي انت ايه اللي لبسك كده، ومراته بتحاول تكذب عليه وبتقول له هي بتحب تلبس كده لما بتنظف البيت، وامه بتقول له على الحقيقه وبتقول له ان مراتك مش حامل، وسمعتها وهي بتكلم واحد وبتقول له انا قرايبي هسرق كل فلوسه، وبتقول له كمان انها كانت بتعمل فيها ايه في غيابك، ولما بيعرف الحقيقه بتطردها من البيت وبتطلعها وبيقول لها انا خليكي تمشي من غير حتى ما اديكي هدومك.